رمضان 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 يا حبيب. سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناه ديالي. ان شاء الله هذا الفيديو هذا غادي نتشارك معكم مخمر او بطبوط رائع البنات بالخلاط الكهربائي. غنجربوا معكم وغنقول لكم كيفاش جا. عندي هنايا زلافه ديال الفينو ما يعادل 250 غرام. عندي ديك الزلافه كتعادل 250 غرام، زايد شي شويه. ونفس الكميه زلافه ديال الدقيق الابيض عامره مزيان، وزلافه ديال الماء دافي، وعندي معلقه السكر ومعلقه ديال الخميره ومعلقه ديال النيدو معالق كبار. وعندي نص كاس ديال الماء. اول عمليه البنات غادي نضيف سنيده وغنضيف الخميره. هاد العمليه كنسرعوا بها الاختمار، يعني داك التفاعل ديال السنيده والخميره كيسرع لنا الاختمار ديال العجينه، وغنخليوهم على جنب. كيف ما قلت لكم البنات هاد العمليه كتسرع الاختمار ديال العجين. هنايا غادي نضيف معلقه ديال الفينو وغنحطها على جنب نخليها تختمر. راه رائع البنات كيجي هذا البطبوط، يعني راه جربته كيجي رائع ومنفوخ وكيجي خاوي من الوسط، صراحه زوين بزاف وبلا ما تدلكوه بلا حتى شي حاجه، يعني ما كياخذش منا كاع المجهود. كيف ما شفتوا هنايا عندي مولينيكس غادي ندير فيها زلافه ديال الماء دافي وغنضيف صافي، وغادي نطحن هذا الشيء مزيان. غنطحن هادشي مزيان البنات مزيان. بالنسبه هنا الا بان لكم داك الخليط ما تطحنش مزيان، زيدوا له شي شويه الماء باش هكا يتخلط كلشي، وعاد زيدوا معلقه ديال النيدو. راه البنات يعني غير بقاو مور ما تزيدوا معلقه ديال النيدو، طربوه شي 5 دقائق وانتم كطربوه. هاد العمليه كتغنيكم على انكم تدلكوه، كيجي رائع. صافي البنات كيف ما قلت لكم طربوه 5 دقائق وديروا في هذا البول. انا راه درتو في هذا البول، راه كيجي سائل شي شويه، يعني كيجي سائل. غادي نضيفوا له هذه الخميره هذه كيف ما كتشوفوا راه تفاعلات مزيان. غادي نديروها له وغادي نضيفوا الدقيق حتى يتجمع لينا، يعني اون فوا غيتجمع لينا غادي نحبسوا. كيف ما شفتوا غادي نخلط شي شويه وغنضيفوا الدقيق. المهم الدقيق على حسب يعني على حسب بغيت تجمع لكم، صافي غتحبسوا. كاين دقيق اللي دغيا تيتشرب وكاين اللي لا. صافي هنايا كيف ما شفتوا ضفت الفينو هو الاول، يعني غادي نخلط بالفينو هو الاول، عاد غادي نضيف الفورس. غادي نبقى حتى يتجمع ليا الخليط. هنا راه ما غاديش تكفاني انا هاد الكميه، غادي نزيد واحد شويه. هاد البطبوط البنات كيجي رائع وكيجي يعني خاوي من الداخل، ممكن تعمروه كيجي رائع. وممكن هكا دهنوا غير بالزبده ولا عسل ولا كونفيتور، راه كيجي زوين بزاف وخفيف، يعني خفيف. راه نتوما غتشوفوا معايا كيف ما كتشوفوا هنايا راه ما كفانيش داك الدقيق، ضروري غادي نزيد واحد شويه. غادي نبقى نزيد حتى يعني حتى صافي تجمع لي العجينه، ما غاديش تجمع يعني هكا، ما غاديش تولي رطبه، غتبقى كتلصق شي شويه في اليدين. غتبقى كتلصق في اليدين مور ما غادي تبقى يعني مور صافي غير تلقاوها كتلصق. صافي خليوها ترتاح، غير تلقاوها تجمعات خليوها ترتاح. غادي نغطي عليها بابي سولفان وغنخليها ترتاح هكا واحد 15 دقيقه حتى ل 30 دقيقه، وعاد غادي نقرصها ان شاء الله. هنا البنات غسلت يدي وصافي جمعت العجينه، يعني راه تجمعات ليا. غتبقاو البنات تزيدوا الدقيق حتى تحسوا بها تجمعات، واخا تبقى هكا تتلصق راه ماشي مشكل. غادي تخليوها ترتاح، راه غادي تطلق بوحديتها. بالنسبه هنايا غادي نخليوها ترتاح نص ساعه ولا ربع ساعه، المهم على حسب الجو. وغطيوها بابي سولفان. كيف ما كتشوفوا مور ما ارتاحت العجينه راه ضاعف الحجم ديالها، كنخرج من هذاك الهواء اللي فيها لداخل. وغادي نبدا نشكلها كويرات، يعني غادي نبدا نعاون بالماء شي شويه لحقاش من العجينه تتلصق. نعاون بالماء وغادي نلولبها في داك الفينو ونحطها في شي لاطه هكا، فوقها شي زيف وفوقها شي شويه السميده باش ما تلصقش. غادي نبقى هكا البنات. هنايا بالنسبه هنايا هاد الكميه غادي تعطيني 6 ديال المخمرات كبار، يعني كبار شي شويه. الا بغيتوهم يجيوكم غير صغيورين ديروا من الاحسن، يعني غير صغيورين صغروا الكرات. انا هنايا غير باش ناخد يعني دغيا باش زعما باش نكسب الوقت درتهم هكا شي شويه كبار. وبالنسبه هنا البنات راه هذا المخمر كيف ما قلت لكم كيجي منفوخ،
كيجي خاوي من الوسط، يعني ممكن تعمروه. انا راني عمرته ما خليتوش خاوي، يعني ما خليتوش خاوي. وكاين اللي كيبغي هكا مع الزبده ولا العسل، ولكن اللي كيبغي ياكل به الطاجين ولا المهم راه كيجي رائع وبلا ما دلكوه بلا حتى شي حاجه. الناس كيف ما كتشوفوا راه العجينه زوينه ويعني طايعه بحال النيت مدلوكه. كيف ما كتشوفوها نبقى يعني ندير هاد العمليه، نجمع العجين ونشكل كريات ونحطهم يرتاحوا. غنخليهم البنات يرتاحوا واحد ربع ساعه واحده اخرى، وعاد غادي نقرصهم باش نطيبوهم فوق المقله ان شاء الله. كيف ما كتشوفوها نطيبهم فوق المقله. غادي نوريكم البنات غنوريكم يعني كيفاش، ولكن راه ما كانش عندي فين نحط الكاميرا، تعذبت بزاف يعني معاها يعني باش نحطها فشي بلاصه. بقيت غير شادها بيدي وهكا، يعني ما وريتكمش المراحل كامله، ولكن غادي نشرح لكم مزيان ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات، مور ما خمرون لينا دوك الكريسات، الكريات ديال العجين، غادي نشدهم وغنقرصهم هكا بشويه ديال السميده. غادي نستعمل السميده لحقاش العجين مازال تيتلصق. من الاحسن نستعملوا السميده، ما تستعملوش الزيت. يعني من الاحسن السميده. وغادي نردهم عاوتاني لديك اللاطه فين كنت حطاهم، وغنبقى هكا كنشكل في، يعني كنشكل فيهم. من الاحسن البنات رققوهم باش هكا غير يتنفخوا، ما تبقاش العجين كتير يعني فيهم، دغيا دغيا يطيبوا لكم. رققوهم وعطيوهم الخاطر حتى يتنفخوا. بالنسبه للبنات الطريقه ديال الطياب ديالهم، غادي نحطوهم فوق المقله، غادي نديروا فيها شي زيت، غنسخنوا المقله عفوا، غنديروا شويه ديال الزيت وغادي نحطوهم فوق المقله. اون فوا غادي يبداو يتشكلوا لنا الفقاعات، غادي نقلبوهم غير بشويه، غنقلبوهم غير بشويه. راه غنوريكم الطريقه في الفيديو. غنقلبوهم غير بشويه كيف ما قلت لكم، وغادي نخليوها ونبقاو نقلبوا حتى تبان لنا كتنفخ. راه غتنفخ البنات، راه صراحه مجرب ورائع وما كياخذش كاع الوقت، يعني دغيا دغيا ديك العمليه ديال الخلاط كتسرع يعني هذا دغيا دغيا كديروه، وكياخذ معكم الوقت غير هكا فاش كيبغي يخمر. بالنسبه كيف ما كتشوفوا راه هنايا راه تنفخات ليا، راه كيجي رائع. الناس غير جربوه. هنا البنات راني حطيت وحيده من بعد ما دهنت المقله، راني حطيت وحيده. غادي نسينها البنات حتى دير دوك الفقاعات، يعني حتى تكون واحد الفقاعه. عاد غادي نقلبها، ما نخبطهاش البنات، ماشي تخبطوها بالجهد، يعني قلبوها غير بشويه باش ما نخسروهاش داك الانتفاخ. اون فوا هي بدات كتنفخ انا وريتكم، يعني غادي نقلبها غير بشويه، ما غاديش نخبطها غير بشويه. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه غير بشويه خبطتها، راه غير سرعت العمليه. وغادي نخليها، غندهن بشي شويه ديال الزيت من هنا. غادي نخليها عاوتاني غادي نقلب، غنبقى هكاك حتى تبان لي. هذا هو الشكل ديال المخمر ديالنا البنات. كيف ما كتشوفوا راه كيجي رائع ورطب رطب هشيش، وخاوي من الداخل. راه وحده راه محلوله، وانتم كيف ما كتشوفوا هذه حتى هي. هانتم راني حليتها لكم، كيجي رائع البنات وخفيف. كنتمنى البنات الى عجبكم الفيديو. هذه صراحه كانت تجربه ناجحه، يعني اللي بغات تجربوا البنات غير تزعم عليه، راه كيجي رائع. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا لي لايك واشتراك، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وما طولتش عليكم. بسلامه البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله.